السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد وفي وصفه جديدة. اليوم معنا وصفه القطايف ولا الميني كنافه، يعني tendance اي دايرة حاله. تقدري تعتمديها كمشروع، يعني فيه ربح مليح، فيه ربح صافي، او تقدري تستخدميها في مناسباتك. نبدا مع بعضنا بطريقة الاستعمال، بطريقة التحضير عفوا. Bon، حنايا نحتاجو القطايف. تقدري تستعملي la marque اللي استعملتها ولا تقدري تستعملي اي marque يعني مليحة، l'essentiel la marque تكون مليحة. هنايا هاد ال pâte تاعي فيه 250 غرام، فيه 500 غرام عفوا، وانا استخدمت 250 غرام، يعني الباطه تقسميها على زوج. Donc اذا حبيتي حبات قلال، اللي عندها ميزان توزن 250 غرام، اللي ما عندهاش ميزان normal تقدري تقسمي الكمية برك على زوج. يعني والوصفه يعني شوفي نتيا وشحال، يعني انتي و la quantité اللي تحقيها. الا كنتي تحتاجي بزاف قادرة ديري 500 غرام، قادرة ديري حتى اكثر، واذا حبيتي كمية قليله ديري 250 غرام، يعني la quantité توقف عليك نتيا. بالنسبة للسر الاول، يعني باش تجيك الحبة مفينيه، تجيك حبه bien finie وتجيك طابله، يعني هي انك ترحيهم. ترحيهم ما تجيكش حاجة bizarre، mais هذه الطريقة يعني croyez-moi تجيكم هايلة، تجيكم الحبة مستفه. ترحيها دوره زوج برك، هذا ما كان، تلقايها تفتت. يعني جربيها برك، سيها وردي لي في les commentaires. شوفوا كيفاش يجوا دايرين. Voilà، ترحيها ما تغبنكش في الخدمه، ما تغبنكش، en plus الحبة تجي bien finie. بعد ما ترحي الكمية اللي عندك، bien sûr دوره زوج برك كيما قلت لك هنايا، وانتي ترحي ديري السمن تاعك يذوب. ديري، انا استخدمت نص كاس، ديريه يذوب. هذيك هي. حنايا نحطوا القطايف تاعنا ونخلطوهم. هنايا السر الثاني باش يجوكم محمرين، تجيك هذيك la couleur المليحه، ديري sucre glace. هنايا sucre glace ماشي رانا نحلو فيهم، non، sucre glace هو اللي يعطيك هذيك الحموره المليحه في القطايف تاعك. هنايا درت 3 مغارف، يعني في 250 غرام درت 3 مغارف تاع ال sucre glace، متفاهمين. هنايا الزبدة تاعنا راهي تذوب وتخليها تبرد، لازم تكون باردة، هنا تكون باردة. نديرو هنايا la vanille، عندنا مغرف صغيرة تاع la vanille يعني باش تنكهنا القطايف. واللي ما عندهاش sucre glace تعوضو بشربات، دير 3 مغارف تاع الشربات. Bon، هنايا رانا ملاح، نخلطو مليح مليح sucre glace هكا باش ما يهبطش لتحت. كيما نعرفو واش نحطو يهبط لتحت، حنا نخلطو باش يدخل لداخل في الكمية. شوفوا هنا واش درت، عندي نص كاس تاع السمن، سمن دايب. اللي عندها مارغرين دير margarine، c'est mieux. Bon، هنايا نفرغو قيس، شوفوا نص كاس تخلي منه شوية، شوفوا واش قاعد لي انايا. ديري وتخلطي مليح مليح parce que كيما نعرفو السمن او يهبط لتحت. نخلطو سمن مع ال sucre glace مع la vanille، bien ندخلوهم في بعضاهم، نحسو القطايف تاعنا تشربوا مليح مليح. Bon، بالنسبة للسر الثالث باش تجيك القطايف مقرمشين، surtout اذا كنتي حتخدميهم قبل المناسبة تاعك وتخليهم شوية، ديري 3 مغارف تاع الزيت. الزيت يخلي القطايف تاعك مقرمشين، ما عندي ما نقول لك. يعني جربي هاد الوصفة وعلى بالي تنجحي فيها، حتى ولا كنتي من اول مرة ديريها على بالي غادي تنجحي فيها. نخلطو تاني الزيت مع بعضاهم، هو السمن و sucre glace و la vanille، نخلطو مليح مليح، نحسو بلي القطايف تاعنا كامل تشربوا وكامل تشمخوا. نخلطوهم bien bien bien، l'essentiel عندك واحد 5 دقائق حتى ل10 دقائق وانتي تخلطي فيهم مليح مليح، لازم كلشي يدخل في القطايف. هنايا bien sûr السمن واش نحتاجو الكمية كاملة، نحتاجو حتى الكاس، كاس ونص تاع السمن. كما نعرفو حنايا القطايف يحبوا ليدام، القطايف يحبوا ليدام. Bon، هنايا بعد ما كنا شمخناهم مليح مليح، واش نديرو؟ نحكمو مغرفه، ماشي مغرفه، نقولو نص مغرفه، نص مغرف تاع السمن، نحطوهم لتحت في القاعدة. هنا بالنسبة لهذا ال moule، يعني اللي ما عندهاش ال moule هذاك المثقوب في النص، ولا تحبي ديري الكنافه، ميني كنافه، هذوك les moules، نتيا واش تحبي، les moules نتيا واش متوفر عندك plutôt، ماشي واش تحبي. بالنسبة ليا كان متوفر عندي هذا ال moule، انا استخدمت هذا ال moule. واش نديرو؟ نحكمو كمية تاع القطايف نحطوها لتحت. بالنسبة للمكسرات واش حنديرو؟ انا باش نيفيتي هذيك اللقطة تاع ترحيهم وتخلطيهم وديري يعني ديك التقلاله، mais c'est pas la peine. واش درت انايا؟ حكمت، انا عندي الجوز، دوك انتي واش حديري وانتي شي عندك في الدار. انا حكمت هنايا الجوز قرقاح كيما نقولوا له تاع الغرب، ايا تقصيه، قصيته بيدي برك، ولا ديري دوره ولا زوج في ال hachoir. اللي عندها اللوز دير اللوز، شوالا لازم يكونوا محمصين، لازم تحمصيهم. لكن الجوز تحمصيه مليح مليح، تحبي بقشورو تحبي بلا قشورو، تحبي الجوز تحبي الكاوكاو، تحبي ديري الكراميل، تحبي ديري l'essentiel، la farce ثاني كيما تحبي، واش متوفر عندك. تحبي ال fromage، fromage mozzarella ولا شيدار ولا تاني يجي مليح لداخل، تحبي يعني شوفي انتي واش راكي باغية. l'essentiel انايا هنايا درت الجوز، بالنسبة ليا الجوز فتتو برك بيديا، حطيت الطبقة الاولى تاع القطايف. تحطيها normal، ما ديريش الكاس. شوفي هنايا بعد ما ديري تعبزيها مليح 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 في الكاس بالكاس باش هكا السطح تاعها يجيك مسوي. نعاودو نشرحو الحبة الثانية مليح مليح. شوفوا نحطوا الطبقة الاولى تاع القطايف. هنا بالنسبة راني نشرح هكا بالنسبة للمبتدئات واللي ما يعرفوش، c'est اللي يعرفوا على بالنا بلي تعرفوا، c'est bon صح. نديرو كمية تاع القطايف، نديرو شوية برك، نهبطوها مليح مليح، نعبزوها بالكاس bien comme il faut. ومن بعد نديرو كمية تاع الجوز، يعني تاع la farce اللي عندك اللي غادي ديريها. نفتوهم هكا بيديا، ومن بعد نعاود ندير الكمية تاع القطايف من الفوق، ندخلوها مليح مليح، ونسيو نديرو في les côtés باش هكا ما تخرجناش la farce. بالنسبة la farce نحطو في الوسط برك، نعبزو هكا مليح مليح بالكاس، تعبزي bien bien هكا باش السطح تاعها يخرج لك مسوي ويخرج bien fini. نعبزو هكا bien بالكاس، اي كاس عندك، يعني اي كاس متوفر عندك، l'essentiel يكون قد الدويره تاعك. نعبزو هكا bien بالكاس. وفي هذا الوقت حطي الشربة تاعك طيب، ديري كاس تاع سكر مع زوج كيسان تاع الماء، وتكون ثقيلة الشربة تاعكم بلا ما نوصيكم. وخلوها de côté تبرد، مين تبرد نعسلو بيها. هنا انا مشعلين ال four تاعنا على 180 درجه، تخليه يسخن شوية وانت راكي تكملي هكا في المونتاج تاع القطايف تاعك. واش نزيد نقول لك، يعني ان شاء الله شوفي الكمية هذه واش الكمية اللي دات لي 250 غرام تاع القطايف، يعني بلاطو واحد 250 غرام تاع القطايف دير لك 12 حبه تاع القطايف. voilà هنايا بعد ما عبزناهم مليح مليح نديرو تاني مغرف، عندنا مغرف كبيرة تاع السمن تاني نحطوهم كامل هكا من الفوق. يعني القطايف لازم يتشربوا مليح مليح، القطايف السر تاعهم هو الليدام، يعني هذاك هو السر تاعهم. هنايا نديرو مغرف من الفوق نمشوها كامل هكا وندخلوهم لل four يطيبوا على 180 درجه. كي تشوفيهم تحمروا bien من التحت، لازم تخليهم يتحمروا مليح مليح. كي تشوفي les côtés هذوك تاع حماروا اللي من الفوق عرفي باللي من التحت راهو طاب. تخليه يدي لك واحد 20 دقيقة، انت à chaque fois طلع عليه، ما دابكش عليه ventilateur. هنا شوفوا بعد ما طاب، شوفوا كيف حمروا، يعني كي جبدتو ونسيت باش نصور، شوفوا كيفاش خرجوا حمرين، الله الله يهبلوا. bien sûr هنا راني عسلتهم، هنايا تاني نسيت باش نصور معاكم اللقطة تاع التعسال. تعسليهم، تعسلي حبه مليح مليح وتخليها شوية تنشف، ومن بعد نحكموا شوكولا بيضاء ولا شوفي الديكور يبقى عليك نتيا. l'essentiel تحكمي شوكولا. انا واش درت؟ حكمت شوكولا بيضاء درتها، كيما راك تشوفوا، درت طنجره وكسكاس تحطيها تذوب في bol هكا يكون à copal، يكون يريزيستي شوية سخانه، نحطها كيما شوكولا بيضاء، ما تزيدي معاها حتى اضافه. à part اذا فزدت لك يعني وما جاتش يعني هكا اللي تتكسر، زيدي لها زوج مغارف تاع الزيت وخلطيها مليح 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 مليح، خلطي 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 حتى تولي هاك وتقدري يعني تقدري تخدمي بها. voilà ونديرو mélange، نديرو شوكولا بيضاء، نديرو chocolat noir، chocolat noir تاني نزيد لها زوج تاع الزيت حسب la quantité اللي عندك. هنايا التزيين تاني كيما تحبي، الشي اللي متوفر عندك وشي ديريه و chacun son goût، ديري وش يوالمك يخرج عليك. كيما انا شوفوا التزيين اللي درتو، درت شوكولا هكا تاع ودرت chocolat blanc chocolat noir، ونديرو معاها مكسرات من الفوق. شوفوا البنات، يبقى اختياري parce que هادو انا خدمتهم هنا في الدار، يعني انا ليا في الدار، حبيت برك هكا جا في خاطري. sinon اذا كانت عندك كاش حاجة ولا تقدري ديري la pâte à tâches، تقدري ديري هذيك تاع المرجان، شوكولا تاع المرجان، هذيك تاع البندق، يعني حسب مقدورك. sinon تقدري ديري كيما اكتفيت بالشوكولا برك، chocolat noir، chocolat blanc. بالنسبة للسعر حبوباتي، شوفوا السعر تاع القطايف ça dépend واش نتيا في التزيين واش درتي في la farce. l'essentiel هي السعر من 18000 حتى ل 30000. لا درتي la pâte à pistache بين يطلع، يعني يكون من 18 والفوق. اذا درتي la يعني لوز وجوز تاني مش كيف كيف. التزيين تاعي الا كان درتي مكسرات، الا كان درتي شوكولا برك، شوكولا ومكسرات، يعني يختلف. انتي قيمي شحال درتيها، نحسبو كلش bien sûr، نحسبو حتى هذوك les caissettes اللي نحطهم ولا les nappes هذوك، نحسبو نحسبو الشوكولا، تبقى هي انت واش درت. شوفوا التزيين، انا حكمت هنايا nacré هنايا مخدوم يعني واجد. حكمت بال pinceau، درت في الحبة تاع اللوز، درت تاني في الحبة تاع الجوز. التزيين هذا واش كان عندي، واش درت يعني مكسرات. هنايا حكمت حبه تاع البندق تهرس على زوج وتاني تزيني بهم. تحب تاني تعسلهم بالحسل وما ديرش الشربات، دير الحسل ثقيلة، تاني دير المرجان، يعني تاني تجي مليحة. انا ما نحبهمش بالحسل، نحبهم بالشربات يجوا خير وخير، يعني شربات ثقيلة يجوا احسن. اللي عندها تاني ال moule spécial تاع les mini كنافه تاني ديرو، ايام يجوا هابطين على هكا، يعني ما يجوش هكا لين يجوا هابطين، تاني يجوا ملاح. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة وان شاء الله تجربوها، على بالي تنجحوا فيها. واي مبتدئة اللي la première fois تخدمهم، يعني ماهيش حاجة صعيبة، برك نتوما في ال début تهابوا الحاجة، sinon le fait تحطيها في يدك c'est bon تمشي يدك وتجي مليحة. même لما جربتيها وما نجحتش معاك الخطرة الاولى، ال deuxième تنجح، يعني الحاجة هادو ولا يعني بالتجربة. شوفوا هنايا درت شوكولا، خليتها جمدت. واش درت، تحكمي المك تاعك تحطيهم في الشوكولا اللي تكون دايبه وتحطي فيها وتلصقي هكا، يلصقوا لك المكسرات تاعك. sinon هي اذا ما دابتلكش وكنا في moment خانه، تقدري تحطي directement فوقها تلصق عادي. هنايا حكمت شوكولا تاعي خدمت بها وحطيت فيها ونحط هكا يلصقوا لي سوا سوا. صدقوني يعني جاو بنان بنان يهبلوا. دوك نقسم معكم حبه وتشوفوا كيفاش la farce كاينه من الداخل وكيفاش باينة وكيفاش جات croustillante. شوفوا جا هايلين، ان شاء الله تجربوهم، تقدر ديريهم في اي مناسبة عندك. الصورة تعبر عن نفسها. نجيبو هنا حبه نقسموها مع بعضنا، شوفوا جاو croustillantes، بنتهم تاني ما نحكي لكم. وشوفوا la farce كيفاش جات باينة، جات بحال تاني، بلا هذيك التمرميده تاع تكور توزني الحبات وتحطيهم. يعني جربوا هذه الطريقة، على بالي غادي تسهل عليكم، surtout اللي عندها quantité كبيرة تسهل عليكم، و en plus تجي مليحة. ان شاء الله تعجبكم نهار اليوم ونتمنى تجربوها وان شاء الله تنجحوا فيها. هاكاش وصفه حابتني نجربها تاني تكتب لي في les commentaires، استفسار تاني تكتب لي في les commentaires. لكم تهلاو في رواحكم وبسلامه.